بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم اليوم فيديو جديد. اليوم راح اسوي لكم روتين بعيد عن الطبخ. اول ما قعدت الصبح قلت خلني اصور الريوق. هنا سويت طماطم وبيض وسويت الشاي وريوق كلش بسيط، وراح ابدي لكم روتيني من الريوق لحد التنظيف، يعني لحد العصر، لحد ما اكمل التنظيف. هسه راح اتريق انا واولادي، سوينا الريوق وراح نتريق، ونوب اقوم على شغل. شنو عندي؟ عجين، خبيز، غسل ماعين، غسل هدوم، لم الفراش، تعزيل الهدوم، هيك يعني. اول ما خلصت ريوق النوب كملنا يعني الغدا، ما طلعت الغدا ولا طبخت يعني قدام التصوير. رأسا طلعت العجن، عجنت عندي لان اليوم اريد اعجن، عجنت. هنا اول قبل ما اتريق لازم اشرب ماي، وراح اطفي التصوير ونتريق ونخلص وارجع اكمل. شنو راح اعجن؟ نخلت الطحين، خليت عليه خمرة وخليته بسطيتي بالقاع وقعدت حتى اعجن. هنا هذا الماي راح افرغ ماي والنوب حتى ادوفه، لان وقفت التصوير وظليت نوب احط ماي وادوف، لان ما اقدر، جاي اصور وايد وحدة ما اقدر اعجن بايد وحدة، لازم اوقف التصوير والنوب لازم ارفع ارداناتي يعني حتى اعجن. ما اعرف اعجن وارداني نازلة. راح ألمه ونوب أوقف التصوير وأرجع أكمله. هنا وقفت التصوير بعد ما لميته كل الطحين وبديت عجنت بيه يعني تقريبا نص. راح أخلي الملح وبس أقلبه قلبه قلبتين، والنوب أخلي له ماي عليه وأخليه يرتاح. النوب ورا نص ساعة رجعت كملت عجن، فتصير العجينة كلش يعني شلون المطاطية وحلوة، يعني بعدين من تنخبز تذب روح العجينة. وهو العجين هم يراد له يعني شو اسمه عجن هواي، حتى الخبز يصير كلش حلوة من واحد يعجن العجينة هواي. هسه أنا هيجي راح أوقف التصوير وأرجع أكمل العجن، يعني أعجنه. أنا بعد تشوفون هسه ما جاي يعني ويا العجين، راح أوقف التصوير وأعجن بيه. ونوب هنا عجنته نص عجنة، هسه راح أخليه يرتاح، راح أخلي عليه ماي وأغطيه بالصينية. خليت ماي وراح أغطيه بالصينية وأغطيه وأقومه. ورا نص ساعة رجعت له، صارت يعني العجينة كلش حلوة. بعدين بالاختمار هماتين فنص ساعة، ما أدري والله ساعة طول لي بسرعة اختمر. الدنيا حارة والماي دافي، خميرة كل زين بسرعة اختمر حلو. وخبزت، بس نخليه هواي يختمر تطلع ريحة الخمرة، تصير الخبزة ريحتها كلش مو طيبة، يعني تصير بيها خمرة كلش هواي. هسه هنا ريحته، خليته يعني راح خمرة. وجيت هنا بعد ما تغدينا وخلصنا جيت اغسل الماعين هماتين كالعادة، ما اقدر اغسل الماعين والتصوير مفتوح بيدي، راح اوقف التصوير وهم ما اقدر اغسل الماعين ورداني نازلة، ما اعرف، راح اغسل الماعين وارجع. هنا بعد ما غسلتهن، هن كانن مو كلش هواي يعني. هسه راح امسح المطبخ، امسح الثلاجات، يعني هاي المسحة مال كل يوم، امسح الطباخ تدمر شوية حتى النوب ابدي اصور، العفو اصور شنو انظف. مسحت ال counter، الطباخ، الثلاجات، راح امسحهن يعني مسحة سريعة، لان هو كله نظيف. انا ايدي بيه على طول، يعني حتى اسوي له تنظيف عميق، ما اتركهن. هاي الزيوت مال الطبخ كله يصير فوقهم، فابد ابد ما اتركه. من فترة انا صار لي، يعني ما صار لي هواي، هيك اسبوعين، دنيت الطباخ ونظفت الوراكيل والمطبخ كله نظفته. بس هيك حبيت يعني اصور لكم روتيني. هذا العجين مخليته بالمطبخ بالقاع، تمر بسرعة. هسه كملت المطبخ، راح اطلع النوب اروح للغرفة حتى الم الفراش، انزل الهدوم. هنا فراش النوم بعده بالقاع، هسه راح اصفطه، راح اوقف التصوير وهم اصفطه. هاي الهدوم جبناها من الحبل. راح اصفط الفراش والنوم حتى اغسل القاع. لميت نص الفراش وهذا الباقي راح المه. طبعا هو التحفيز الروتين، تحفيز واحد من يشوفك، يعني حتى يقوم واحد على شغله يتحفز ينظف ولا يظل الشغل شي فوق شي. أتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تبخلون علينا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس، وأكون ممنونة منكم. ما أدري عندي فيديو أم محذوف، كنت بالغرفة أم غسلتها ماكو، ما لقيته، محذوف الظاهر بالمونتاج. غسلت الغرفة ما مطلع التصوير. هنا اجيت اغسل بالمطبخ وغسلت الغرفة وطلعت مايها، والصالة هماتين راح اغسلها. حتى انه شنو اروح ان اعجن، العفو اشنق واخبز. هاي المغسلة راح اغسلها واغسل الحمامات هماتين، بس ما طلعت التصوير، ما صورت يعني. غسلت الصالة وخلصت. والفيديو هم مالت هذا الفيديو مالت اشنق، والنوب اطلع برا اخبز. انا تنور مخليته برا يعني حتى اخبز. هنا كانت طافية الكهرباء. هنا طلعت هماتين برا اخبز، وهذا ابني يصور لي. وهذا اخر شي هو الفيديو مال الخبز. وصار الخبز كلش يعني حلو وترفل الخبز. احبها انا ترفل، لان انقع العجينة نقعة ماي اخليه تصير الخبزة تخبل يعني. واخلي هسه التنور اخليه يحمى مكان الخبزة وامسح مكانها، يلا النوب الزق الثاني حتى من ورا تستوي. يعني تنوري هذا الجديد الا خليه يحمى يلا تستوي الخبزة. أتمنى يعجبكم هذا الفيديو، لا تبخلون علينا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس، وأكون ممنونة من عندكم. اترككم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة، bye bye.